الرنجه ليها طريقتين. اول حاجه بتعمليها كده على البوتاجاز، بس بتنزل زيت وتبهدل البوتاجاز. جبت صينيه وحطيتها كده عليها، عشان الرنجه ما ينفعش تتحط على النار مباشره، لازم يبقى في مسافه بينها وبين النار. فحطيتها في الصينيه دي، ومش هنزل اي زيوت على البوتاجاز وبهدل البوتاجاز بتاعي. بتحطيها وتضغطي عليها كده بطولها، لفيها يمين وشمال علشان تاخد حراره من كل الجهات. بتلاحظي طبعا انها انتفخت، وده كده ابتدت تدخل في التسويه، عشان القشر بتاعها يفرقع فرقع اهوت عشان نقدر نقشرها. مش هكتفي بجزء واحد، هحاول كده اشوف سهل في الخروج ولا لا. طبعا مع الزيت بيتزحلق، فقلعت الجلافز. لو طلع معاكي بسهوله يبقى خلاص، تاخديها بره بقى بعيد عن النار، تطفي النار طبعا على الصينيه بتاعتك. بتشيلي القشر بكل سهوله، الطريقه اللي بتريحك، انا شايفه ان دي افضل طريقه. بتشيلي كده البطن وتطلعي البطارخ ناعمه اهي وجميله. لو حابه البطارخ الناعمه بتجيبي الجزء بتاع البطن ده طري. لو حابه البطارخ المرمله بتجيبيه بيكون منفوخ وناشف شويه. ده عشان تعرفي تفرقي بين البطروخ الناعم والبطروخ المرمل. بنشيل القشر بكل سهوله، ننضفها كده من كل القشر بتاعها. بقت سهله قوي، ما خدتش وقت وما بهدلناش الدنيا، وما يبقاش في ريحه. تشيل القشر من كل الجوانب. بفتحها بقى من الظهر، وده اسهل، بيخليني لما اشيل السلسله بتاعتها اشيل معاها كل الشوك الرفيع اللي بيبقى في الجناب ده. مفيش اي شوك، اتشالت بسهوله اهي الا حاجات بسيطه. بشيلهم بايدي، وباجي من النص بشدها كده، طلعت بكل الاشواك بتاعتها. هنضف اي جوانب فيها، سهله قوي تنظيفها ومش بياخد وقت خالص. دي اول رنجايه خلصت معايا. باخد التانية بحطها بنفس الطريقه. الزيت اهو عمل علامه في الصينيه، ده كان ممكن ينزل على البوتاجاز. ولو حابه طريقه البوتاجاز دي اريح لك، بس دي انا شايفاها افضل. والميكروويف مش حلو خالص، بعد كده ريحه الميكروويف مهما غسلتي تلاقيه مطلع ريحه رنجه، فاوعي تعمليها في الميكروويف. عشان في ناس بتفضل ان هي تحطها في الميكروويف، انا ما بحبهاش خالص الطريقه دي. مهما غسلتي ونضفتي برضو بيبقى فيه ريحه، الرنجه ريحتها قويه. انما كده هتنضفي مكانك مش هيبقى فيه ريحه رنجه في الشقه خالص. هنلفها من كل الجوانب، بنقشرها برضو بنفس الطريقه بتاعتنا، بسكينه رفيعه كده، وتشيلي القشره بين ايدك والسكينه. عملت واحده تانية عشان تعرفوا الطريقه بكل سهوله. باخد القشر من فوق كده، بينزل معايا بطول الرنجايه. ده اسهل حاجه، انك تجيبيه من النص ولا من اي جزء. الحته طبعا بتاعه البطن دي بتبقى مش لطيفه وخفيفه ولونها غامق، فبتتشال مع القشر. بناخد الجوانب اللي هي فيها اللحم بس. الجزء ده هو ده اللي بتشيليه مع القشر مع الراس. بنطلع البطارخ الجميله الناعمه، نشيل منها بقى اي حاجه من الاحشاء بتاعه السمكه خالص. هنفتح برضو من الظهر. بفتح بنفس الطريقه عشان تبقى سهله عليا في الشوك، ما يبقاش في شوك خالص في الاكل الا بسيط خالص. بتنضفي الجزء ده بيبقى غامق وفيه جلده مش لطيفه كده. بشيل اي شوك لسه موجود معايا. طريقتها سهله قوي في التنظيف، مش محتاجه مجهود ولا اي حاجه. بنضفها بايدك وفي بيتك، علشان طبعا الايام ديت بنقلق من اي حاجه خارجيه. خلصت كل السمك بتاعي اهو جاهز. هنبدا بقى في الخلطات بتاعتنا. طبعا غيرنا الجلافز عشان الاولاني عمل حادثه مع الرنجه. هقطع اول سمكيه او اول رنجايه مكعبات. هاخد واحده كامله هقطعها مكعبات علشان هعملها سلطه رنجه. ده اول نوع. قطعتها مكعبات كده متساويه. هاخدها في حاجه، في طبق يكون او بوله تكون غويطه. هحط الفلفل الاحمر الاخضر، دي النسبه بتبقى على قد تقديرك، يعني نص الكميه ربع الكميه. والطماطم ما تتحطش غير على الاكل، علشان الجو حر والطماطم بتحمض فتضيعي الطبق بتاعك كله. تحطي الطماطم على الاكل. وحطيت طبعا البصل، ويفضل يكون بصل اخضر، وليمون، تعصري ليمون عليه، وكمون، والملح، والشطه اختياري. لو حابه الشطه حطي شطه، مش حابه الشطه ما تحطيهاش. قلبي كل الخليط في بعضه. طبعا سلطه الرنجه لو البطارخ اللي عندك مرمله بتتقطع معاها بتبقى لذيذه قوي، بس انا بحب اجيب الرنجه اللي البطارخ بتاعتها بتكون ناعمه. زينيها بشويه جزر بشويه بقدونس على حسب ما تحبي. الطبق التاني عندنا بابا غنوج الرنجه. احنا على طول بناكل بابا غنوج بالبتنجان، انا عملته لكم النهارده بالرنجه. بتجيبي الرنجه هتطحنيها بالشوكه كده والسكينه، تعملي لها بالطريقه دي كده زي البتنجان. الطحينه طبعا الرئيسي في طبق البابا غنوج بعد الرنجه.
هنعمل شويه سلطه طحينه سريعه. تحطي ميه دافيه، هقلب الطحينه في الميه الدافيه لحد ما تدخل في بعضها كده وتبقى شبه حته العجينه شويه بالظبط. جمدت كده هديها شويه ميه دافيين كمان افكها بيهم. كده فكيتها بالميه. اديها شويه خل، معلقتين 3 خل، دول حوالي 3 معالق كبار. اقلبها فيهم، بقت سايله وجميله. عشان نكسر بس طعم الخل شويه هندي شويه ميه كمان، لازم يتاخدوا بعد الخل. وبعد كده اديتها كمون وشطه والملح طبعا الاساسي. اقلبهم مع بعض وبقت عندك احلى سلطه طحينه. هناخد خليط الطحينه ده نخلطه مع الرنجه اللي فرمناها. ممكن تفرميها في الهاند بلندر، بس انا بحب كده تبقى يعني ايه مش ناعمه قوي، تبقى في حتت كده. احط معاها باقي البصل او بصلايه خضراء تفرميها تقطعيها، ونص جزرايه مبشوره، وعندنا كمان 3 تعواد بقدونس مش كتير. تخلطيهم مع الطحينه دي بيبقى الطبق ده بيبقى جميل جدا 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 جدا، فظيع. اللي ما بيحبوش الرنجه مش لو كلوا الطبق ده هيبداوا ياكلوها بقى. هقلبهم في بعض. الطبق بتاعي هيحتاج طحينه تاني. اديت له معلقتين كبار طحينه، قلبوا مع بعض كويس قوي. نضفت الطبق من اي حاجه، وبعد كده عصرت عليه ليمونه. الطبق بقى جاهز وزي الفل وما باخدش وقت خالص. وتزينيه بقى بالطريقه اللي تحبيها. انا حطيت له فلفل مقطعاه وعصرت الليمون عليه وشويه جزر. فضل عندي باقي الرنجه هعصر عليها ليمون. هنقدم دي بقى بالطريقه العاديه. والبطارخ الناعمه ديت ما بتدخلش في اي حاجه، هي بتتاكل كده جميله قوي بالطحينه. هضيف النوعين الاخرانيين، الرنجه العاديه خالص اللي بنعملها على طول، طحينه ورنجه وليمون بالشكل ده. والبطارخ دي بتبقى لذيذه قوي قوي بالطريقه ديت، لانها ما بتستحملش اي تقطيع او تقليب، هي بتتاكل على طول مع الطحينه كده بتبقى لذيذه. نفس سلطه الطحينه اللي عملناها للبابا غنوج بتاع الرنجه، وزينتها بشويه فلفل ملون وجزر وجميل قوي كده. وهزين برضو البطارخ. والاحسن تفصلي البطارخ في طبق لوحدها، عشان اللي مش بيحبوا البطارخ او اللي بيحبوا البطارخ بس تبقى قدامهم موجوده.